يا مواليد؟ والله مواليد 32. شنو سبب مجيئك للجهاد؟ والله انا السيد السيستاني الله يحفظه انطى فتوى وجيت تطوعت، انطى فتوى. لعد هذاك ما يمشي وهذاك ما يروح، من هو اللي يروح لعاد؟ انا تطوعت، عبت بيتي، حتى بيت ما عندي، عبت بناتي وش اسمه ورحت للجهاد، تطوعت انا. زين طوعت على المقدسات مالتنا وعلى الوطن واحنا بعد لعد ما انا ما اروح وذاك ما يروح، من يدافع على العراق العظيم؟ من يدافع؟ انا ما اروح انا وذاك ما يروح وذاك كلها ما تروح، لعد من يدافع؟ انا رحت للوطن، طوعت للمقدسات وللوطن. فتوى المرجعية. للمرجعية قد فتوى الله يحفظها، وانا بداعي للمرجعية وكلهم بداعي لهم، انا تطوعت لهم، عفت بناتي حتى بيت ما عندي. اي. حجي انت بهذا العمر ورجال كبير ومريض وتعبان. لا ان شاء الله ماكو تعب، لعد انا دافع، لا شنو من يدافع لعد؟ انا دافع.